شوفي هادي شحال جات فنه. هادي زوينه، هادي احسن من هذيك اللي وريتيني النوب الاول. وصافي هادي شوف. غنختارها، هادي غندير على قلب سمعي باش بنيتي، تعرفيها. الا بغيت تبقاي عزيزه عليا خرجي ليا هاد التصويره الموت والحياة في الدنيا، هادي راه جيت فيها زينة بزاف. انا راه عجبتني الصراحه، الشي هادي جاتك احسن من هذوك اللي كنصورك لا ويلي، المصور. شوفي الزيف كي جاني درت هاد الزيف الباج جاني هكا كنشعل. شوفي تبارك الله، هاتي النور يقولوا لي حاجة. اصلا كلشي كيقول لي تبارك الله عجوزتك فنه، ايوا ما بارك كتبانش الله. راه والده جوج وليدات. بارك الله فيك بنيتي، ولفتي بعدا شوية. انا مولفه. شتي دابا هاد التصويره غنخرج منها جوج باش وحده ناخذ انا وحده تاخذ انت. صافي. اصلا جينا فيها فن. تبقاي عندي يا بنيتي عادي كراريك التصويره، ما تعرفي الموت والحياة في الدنيا تبقاي تقولي ويلا يا خالتي ما تقوليش هكا، او باقا ما شبعت منك، واخا الله يطول بنيتي. في عمرك. لا. وباقي محتاجين لك تشوفي وليداتنا ان شاء الله وتلعبي معاهم، ولا صافي باغا تفكي مني؟ يا بنيتي يا جيجي داك النهير، شوفي ان شاء الله ليا في حمزة، حمزة راه عزيز عليا، هو خال المسطرانه عندي هو الصغير تبارك الله، انا ديما عزيز عليا، راك عارفه العنقود الاخر. وصافي خالتي بلا ما توصيني، اصلا حمزة عزيز عليا وغنديرو في عينيا، كوني هانيه من هاد الناحية. وانت راك خاصك توصي ولدك وتقولي لي تهلا فيا ولا لا. لا بنيتي انا كنقولها لي، كنقول لي شوف حليمة ظريفة الله يعمر ليها الدار، تهلا فيها وليدي، راه قلت لي لا تهليتي فيها حتى هي راه غتهلا فيا. وراه بغيت انا نحس بعجوزتي تكون في جنابي وتجي مني. لك بحال بنيتي، لا مالي انا اللي ما غاديش نتهلا فيك ونكون مزيانه معاك. شوفي انا ماشي من دوك العديزات اللي يقلبوا على المشاكل، يقلبوا على المشاكل لولادهم. قال لك لا بغيتي ولدك صاحبي مرته. تبارك الله متفاهمه وواعيه، كيف ما كان كيعاود عليك حمزة، شي كون كانوا كاع العجايزات بحالك كاع ما يكثر الطلاق. شحال من وحده طلقت هي وراجلها بسبب عجوزتها ولا لوستها. شوفي بنيتي انا تي من بنات اليوم، وانا من الناس السكة القديمة، وانا ما غنمشيش مع العصر تاع بنات اليوم. شوفي بنيتي انايا ما تشوفي مني غير الخير، وراه غدا ولا بغدا غندو معانا عشبر، ما غندو معانا حتى حاجة من الدنيا. شي هاد الهضرة اللي كدوي معايا دابا بها كنحس بك بحال صاحبتي وقريبه ليا. ايوا هذاك الشيء اللي كاين بنيتي، الله يحمل سيدي ربي يخلينا في سباقتنا ولا يمردنا، والله يحفظنا من ولاد الحرام. امين يا ربي. حمزة راه قال لي غادي نخرجوا، حيت تبقى لي غير اليوم وغادي يمشي يخدم. إيه، واش غادي نديرو بنتي؟ نخرجوا مالنا اللي ما نخرجوش، نخرجوا نمشيو نديرو شوية ديال الشنشيط. انا عارفه كيعجبك. نبيل. نعم. عرفتي علاش عيطت لك؟ وانا كنتصنت. واه بغيت نقول لك خاصني شي فلوس. ايوا خاصني مشيت انا لدارنا نشوف امي، راه توحشتها وشحال ما مشيت عندهم. الله يهديك يا اسيا، واش تي يلاه بانت لك امك وبانت لك داركم؟ خويا راه باقي يلاه مزوج. وانا مالي، خوك مجوج جاب مرته جابها لراسو، ما جابهاش ليا انا. انا كنشقى كنطيب كندير كلشي، ولكن اخويا حتى انا باغا نمشي نشوف امي، راه قبل من العرس ديال خوك ما مشيتش، راه 3 شهور وانا نوجد أسيا. معاكم. وتستاهلي كل خير، والفلوس غادي نعطيهم لك. ياك ما تقولي زعما صافي راني تعاونت مع خويا في العرس وكذا ما بقاش عندي إيه، فلوس. وانت براسك خاصك عادي. تقول لي اسيا سيري وداركم هما الاولين، وامك شحال ما شتيها وما بقاتش جات عندك، وانت خاصك تقول لي سيري، ماشي ولكن تنقول لك ماشي انا. دابا، وماشي دابا راه خاصك علاش؟ تلقاي الناس، والسيد باقي يلاه يجيب مراته، وخالتي جاية، عمتي جاية، بنت خالتي جاية، عائلتنا لي. عارفه فيهم الهضرة بزاف. انا ماشي خدامه، انا راه عييت. وانا على الشيطان، انا عارفك معقولة وفوق الخير وصافي. دابا ملي حنا واقفين عليك راه خاصك تقضي معنا الغرض. ولكن راه بزاف عليا نبيل، راه عييت. وهذيك العروسة زعما راه عندها والده، راه تما خصهم يوقفوا معاها، وانا امي مريضه شكون اللي يكون بها؟ يلا زيدي معنا واحد الشهر، لقي معنا هاد الناس هادو، وانا نديك انا حتى لتماك ونبرك معاك. واش كتضحك عليا؟ وشنو واش كتنازع عليا نبيل؟ انا صوبت الحلوة وتقاتلت وخملت الدار باش خوك يجيب المراة ويلقاها واجدة، ما كلفتش عليكم ونجري ونتقدى معاكم وصافي. دابا راه فات العرس، راه 15 يوم باش جات العروسة، واش هادي غتبقى عروسه؟ راه تحزمات واللي عطا الله عطاه. لا بغات تجي عمتك ولا خالتك ولا بغات تجي العائلة، راه خاصها هي اللي تنوض تلقاهم، ماشي انا. انا راه غا مرت لوسها. دابا غترجع ليا في وجهي، اقل حاجة خصك تبركيها 15 يوم بعدا. يلا صافي. عيقتي يا نبيل، وانت شك هاز الهم لخوك اكثر من راسك نتايا. شوفني انا شنو خاصني. زيدون امي راه مريضه بزاف ومحنه، كنهضر معاها في التليفون، شي حتى العرس ما جاتش ليه. انا غندوي مع امك، ولا خصها شي فلوس باش تاخذ دواء غنصيفطهم لها، ونقول لها ان شاء الله هاد السيمانة لا والسيمانه الاخرى راه غتجي عندك اسيا تقابلك شوية. راه اختها امي تقلق وتقول لك نسيتيني وانتي مشيتي مع دار ناسك، او صافي انا مبقيتيش تسوقتي ليا، تقول لك انا ما باغاش فلوس بغيتك تجي عندي. انا برا كتخربق. امك تمشي عندها وتقولي لها كلمة زوينة. وترجع واحدة اخرى بحال ما عمرك درتي لها شي حاجة خايبه. انا عارف امك كي دايرة. شوف انا غادي نشوف الناس امتى غيجيو، غنمشي نتقدى اللي قسم الله وغنقابل ونطيب. وإذا غتفوت اللامه ويمشيو راه ما نعقلش عليك، انا ما عارفاش امتى غيمشيو غنمشي حتى انا. وكنبغيك الله يكملك بعقلك. حنا نشوف واش غدير. يلا وجد خليني البينكه. خليني انا نوض. وديك غادي الشلابه خرج ليا مع الخياط، ما تصيفطيش لدارنا بحال الشرا يضحكوا عليا. ما يكون خاطرك يا لاله. على خوك تموت عليا. بزز باش زدتي هاد اليومين جلستي معايا، قلت لك دابا زيد غير نهار ما بغيتيش. وحليمه راه داك النهار خديت سيمانه، دابا زدت يومين، المرة الجاية نقول لهم زيد يومين اخرى راه يجروا عليا، راه ما خليونيش نبقى خدام. وصافي دابا غتبقى دير ليا تأنيب الضمير، غنحس براسي انا ما مزياناش. لا حاجة، وهو ال week-end جاي عاوتاني راه غنريحو ما غاديش نخدم فيه. راه صافي ماشي مشكل، سير لخدمتك، انا بلا ما نشدك عليها وتقول هادي باغاني غير نخرج ولا شي حاجة. لا حاجة، انا المهم انا نمشي نخدم. خاصك شي حاجة ولا لا؟ وهي في الصراحة ما خاصنيش غير حاجة، خاصني حاجات هما. نعم لا الحوايج هادو اللي خاصني نجيبهم لك. دابا انا خاصني فلوس باش ناخذ بزاف ديال البيجامات ديال البرد. وهاد البيجامه تاع حليمة اللي يلاه جبت لك في الدات، شحال من وحده جبت لك؟ راه جبت لك 8، واش ما كافينكش هادوك؟ وهادوك حمزة راه غير ديال الصيف، ودابا راك عارف جا البرد، خاصني شي حاجة اللي سخونة وشي حاجة اللي يلا خارجه باش انا نبان بها. راك عارفني باقا عروسه جديدة وغيجيو عندكم الناس ويشوفوني، خاصهم يشوفوني في حله زوينة. وانت عارفه حليمة كاع الفلوس اللي كانوا عندي حطيتهم في العرس وحطيتهم في داكشي كامل اللي خاص الدار، في الفراش، في كلشي. دابا راه ما عندي والو، صبري عليا حتى راس الشهر نتخلص ونجيب لك داكشي اللي بغيتي. وصافي ماشي مشكل يا سيدي، انا نصبر عليك حيت حمرتي ليا وجهي في العرس وجبتي ليا جوج من الحاجة، والبيجامات خديتي ليا 8. تصور العائلة ديالي ماشي جايين باش يحضروا العرس، هما راه كيحسبوا ليا شحال جبتي ليا ديال الحوايج. وراه العائلات راه هادشي باغيين كيبغيوها منين يشدوك. ولكن انت راجل ونص ديتي ليا فام. وبعد عجبك العرس اللي درت لك، داكشي كشي باغاه هو اللي درتو. عجبني داكشي علاش انا غنكون بنت الناس وغنصبر معاك حتى تخلص وتاخذ ليا واخا غير شي 6 البيجامات. ايوا تسالي كل خير، ناخذ لك حتى 10 الا تخلص، ما كاينش مشكل. خليك ليا راجلي. ونخليك ليا شي. ودابا غتقدر تمشي للخدمة وانت مرتاح، ما غنبقاش نقول لك. يلا بسلامه حتى الليل ونجيو ونريحو صافي. صافي واخا، سير الله يعاونك ورد البال راسك. دابا نبدا نقلب على البيجامات اللي غادي ناخذ. الماعن ما يكملوش حتى نجيبولك العقل. ديك الساعة عيطي عليا انا نغسل الماعن ونرجعو من بلاصتي. ماشي مشكل، بنتي ليا متكيه وجمعت الكوزينة، مالك ما كاين باس. انا جيت نسولك بالنسبة للغدا شنو غادي يبغيو ياكلوا، انا نطيب الغدا اليوم. المهم باش تعرفي راه خالتي دايرة ليا واحد la liste كل نهار شنو كنطيبو. عندك لاله عندكم بلايص هنا في الدار؟ oui، دابا الاثنين كتقول لك مع الدراري خدامين تيبغيو ماكله زوينة، حنا تنديرو طاجين بالنهار، وفي الليل ضروري الدراري راكم عارفه الرجال ما تيبغيوش اي حاجة، عز عليهم الدجاج محمر والفريت وشلاضه. هادي كل اثنين قاعدة عند خالتي بحال عندنا الفيجطه. حيت انا نهار ما عارفة الآخر. والو. حيت نعاود الاول ليك. كانت كتقول لي خالتي انت باقا عروسه ارتاحي لك واحد الشيء انا ولفتها. وعرفتك حتى دابا انا كنشرح لك ال système ديال الدار. الا لو بنهار كنديروا الرفيسه للغدا، كنتغداو بها انا وخالتي، كيجينا به بحال هكا الغدا، واللي بقى راه كنخليو راجلك وكنسقيو في العشية. صافي. صراحة هادشي ها هو عندكم ثلاث هنايا كاس. غريب وفي شكل، حيت حنا في دارنا اربعة. كل مرة اش كنديروا داكشي اللي تشهينا كنديروا. لا اختي حنا عندنا القاعدة، هي القاعدة باش ننظموا السيمانة ونعرفوا اش كناكلوا فيها. ونهار الاربعاء خالتي كتمشي للسوق كتجيب لينا الحوت، وكنديروا شلاضه وكنديروا الفريت وكندير الدنجال مقلي وكل شيء، هذاك الشيء المقليات بزاف صافي. والكاسكروت ضروري خالتي، ولا بد ما ديري ليها bouchère ديال دكاله الحرار، bouchère من ورا bouchère في العشاء كتقول لك ضروري يديروا لي الحريره. الا لا الغد لي ديال الخميس عاوتاني اش كنديروا؟ الناس ما عندهم الجبعه كنمشيو شبعت انا ملي سمعت هادشي، حسيت براسي بحال كليتو كامل. وراه اختي هادشي اللي كاين، وهذا هو عطا الله. وباقا ما قلتش لك الخميسه شنو فيه، ضروري ما كنديروا صافي اللوبيا. انت بلاش صافي بركة، انا غنبدا نحفظ اصلا معاكم. والجمعة راه كتكسو معروف، والسبت والحد اللحم طاجين ومبخر. دابا اش يومياً غندير عندنا. دابا؟ اليوم عندنا الرفيسه راه غادي نعجنها انا ومع خالتي، عزيز عليها طيابي وكتحماق عليه وكتموت عليه، كتقول لي اسيا انت هي دراعي اليمين في الطياب، انا غادي نطيب وديك الساعة غادي ندير التفرتيت، نعيط عليك تفرتيه ليا. هي هلا لا نفرتت لك ماشي مشكل. قولي لي انت بعدا في داركم كنتي شوية كطيبي، عندك مع الحداقه ولا والو؟ كنطيب، كندير لهم غير دوك الشهيوات الخفاف، انا ما عنديش مع داك الشيء الثقيل، راك عارفه. شوفي. يبان لك العربون من لا هنا. لا ما انا خالتي خالتي تبارك الله جابتني صغيرة وتبارك الله انا كلشي معلمه في دارنا مني كانت عندي تبارك 16 الله، عام ما شاء الله عليك. كنطيب، ومني تزوجت بنبيل خالتي مبقاش كتدخل الكوزينة ولا تعرف شنو فيها. وني دابا راه مول الحانوت سي حميده قال لي جي دي التقضيه، راه مع التقضيه ديال الشهر. القضية انت اللي كتجيبيها. أنا اللي عارفه الكوزينة شنو خاصة وشنو ناقصه. خالتي كدير مسكينه هكا وتقول لي الله يرضي عليك بنيتي، وانا راك عارفه انا هي مولات الدار. ما شاء الله عليك. الله يحفظك مرا ليا. ونص، ما عندي ما الله نقول. يكبر بك مرت لوسي الحبيبة. امين. نوجد لك شي حاجة، انا ندير لا لا، ما القهوة بغيت دابا. والو، ما بغيت والو. انت دابا سيري جيبي لك التقضيه اللي ها قلتي. غنجيب لك، غنصاوب دابا ندير واحد القهوة الكيكه. صايبه غير راسي. ها لا حنا كنديرو برق كبير دابا القهوة انا حيت والحليب. كنبغيها قاصحة شوية. وصافي اختي صاوبي قهوتك، انا كنفيض انا وخالتي الحليب وكنديرو القهوة وغندير واحد البسبوسه دابا. هي ديك اللي قد الرويضه. قد الرويضه تعوج عليا حيت كتعجب خالتي ماكلتي. دابا غنلقى معاها شي مشكل، اللهم نصلخ على المعزيش انا. اش قلتي حمزة وليدي؟ عيطتي ليا قلتي لي الوالدة بغيتك تكوني تي ونبيل جالسين حاضرون. جمعنا ياك، ما بغيت ديري لنا شي زرده؟ وما عرفت وليدي هادي عا شي عمره. لا ما كاين لا زرده لا عمره لا والو. الوالد جيت باش نقول لكم واحد الاخبار. يا الله وليدي طيبتي يسلمك. الله يسمعنا خير. انت راكي عارفاني الوالدة يلا تزوجت. ايه يا وليدي يلاه تزوجتي. وكنت خدام ليك، كنت كنعطيكم 2000 درهم في الشهر، كنت كنعطي فلوس طالعين. دابا الوالدة ولات عندي مسؤولية، ما نقدرش نبقى نعطي داكشي كامل، غنبقى نعطي بحال داكشي كيعطي خويا نبيل 1000 درهم في 1000 درهم. هو انا راك عارفني راه خدام ب salaire طايح وعلى قد الحال ومازال هادشي كامل، وتا انا تعاونت معاك في العرس وتعاونت معاك انا وحطيت معاك فلوس، يعني الا كنتي كتعطي راه ماشي ضروري خاصك تشوف انا اش كنعطي. انت يا وليدي يلاه قلتي بسم الله، باقي كاع ما طولتي بديتي تخرج يا وليدي في كلام العار. حق الوالدة راني كثير عليا وعليا الضغط وال salaire، وال salaire وليدي راه تا وخوك فيه، ما زايد عليكم حتى واحد، زايد عليكم انا مهمتكم اللي زايد عليكم ياك هذوك عيالاتكم. والوالدة انا تزوجت من هنا قدام يوليو عندي وليدات، حتى انا تولي عندي مسؤولية، خصني انا نجمع شوية الفلوس باش نديرهم تحتي. انا حمزة راه كاع ما تبقى حاضين، انا راه كناخذ 3000 درهم وكلشي كيدوز على عينك، انت تبارك الله راه كتاخذ 6000 7000 في الشهر، يعني راه ما غيبانش لك 2000 درهم تعطيها ولا باش مراتنا عيالاتنا يعيشوا بخير ومنا نتهلاو فيها. واش حنا منا غنلوحو؟ لا حاجة الهضرة ما كايناش، ولكن راك عارف اخويا نبيل، راك عارف الزواج راه مسؤولية اخويا. يا وليدي تماك خايف من هاد الزواج، راه عرفناه مسؤولية، راه بنادم كل واحد غادي مع الوقت، راه كاين اللي خدامه ب 60000 ريال وهز عائلة ديال عباد الله. انت مالك وليدي، انت خدام تبارك الله ب 120000 ريال ولا مع 140000 ريال وبديتي تشكى من دابا، باقي كاع ما ضربتي لا عام لا عامين لا 3 سنين. والوالدة راه انا باغي ناخذ شي حوايج، باغي ناخذ طوموبيل، باغي ناخذ شحال من حاجة، خصني انا ندير فلوس باش نجمع شوية ونديرهم تحتي. هي يا وليدي حنا ما كرهناكش دير طوموبيل، ما كرهناكش دير لاباس، وني باش غتجوع ميمتك وتجوع الدار واللي بغيناها ما لقاوهاش، حنا عارفنا وليدي كيفاش دايرين. انا معلمه قاعدة خايبة وصنعه خايبة. والوالدة الا ما زيرتش راسي راه عمرني ندير الدار، عمرني ندير الطوموبيل، ندير هكا باش نجمع شوية الفلوس باش ندير داكشي اللي بغيت. والله يسهل عليك اخويا. اش غادي نقول لك وليدي؟ يسر لك. واش يا وليدي نقص من الفلوس ونقصوا من كروشنا ونموتوا بالجوع ولشناها مشاهينا، واي حاجة خرجت تاع الفاكهة باغيين ناكلوها في وقتها نولوا دايرين السمطر كروشنا باش تدير طوموبيل. الوالدة الهضرة اللي قلت لكم هي اللي كاينه، انا ما نقدرش نزير راسي، قلت لكم نبقى نعطيكم 1000 درهم هي 1000 درهم، ما نزيدكم عليها والو ما نزيد. سمعتي يا نبيلة وليدي؟ مالو هذاك؟ شاد اخر التواخير هزونا ما هزيناهم حنا. ها عش ابغى يعطينا 1000 درهم، دخلنا عليك والله قول لي هاد 1000 درهم مع 1000 درهم ديالك انت وليدي كتخصخص 60000 ريال، وتبارك الله راه قالك مع 140000 ريال اني سامعه. شوفي امي ما تعصبي ما تقلقي، انت مريضه وغتولي الله يستر زيد عليك الحال ولا شي حاجة وغتولي في شي مشكل، وانا ما نبغيكش تمرضي. مريضة. انا داك 60000 كناخذ غنقسم انا وياك النص بالنص، غنعطيك 30 وانا ناخذ 30. ها انت غتعطيني 30 هو غيعطيني 20، واش 50000 ريال غتصير لينا في الشهر في الدار، وحنا تبارك الله الضياف عندنا والغادي والخارج والداخل. صافي امي اللي كاين يكون به الله، ربي كبير. اييه وهذاك الدواء وليدي اللي كنخلص انا في الشهر عندي 12000 14000 شهريا في الصيدلية. صافي هذاك التقاعد اللي مخليك الوالد راه تعاوني به، داك 16000 شا وليدي هادشي 17,000 تعاوني به. خدام شو ما كيكفيش. انا ولدي من نهار الجوج حسيت بيه بحال تقلب. والله يهديه اش غنديروا ليه. ما عرفتش دار شو طول حمزة. حليمة. اش درتي؟ ها قلتي لهم داكشي اللي قلت لك؟ داكشي اللي قلتي بالحرف عاودتو لي. ما نسيتي حتى حاجة؟ ما نسيت والو. هو دابا عجبتيني، هذا هو راجلي تاع قلبي، انا نبغيك تكون بحال هكا، داكشي اللي قلت لك هو اللي دير، بحال هكا راه غنولي نتسطع عليك اكثر ما انا كنبغيك. ويلي كوني هاني، انت عارفاني كنخسر لك خاطرك يا حليمة. وراه هادشي اللي مخليني انا كنموت عليك، حيت اي حاجة كنقولها لك كديرها، عمرك ما قلتي لي لا. وعلاش نقول لك لا؟ واش انا مزوج بك باش نقول لك لا؟ شتي الا بقيتي غادي معايا بحال هكا انا وياك غنزيدو القدام. وراه غنزيدو القدام. لالا. واش قالت لك امك؟ ياك ما عجبهاش الحال؟ وانا ما عجبهاش حال، لا هي لا خويا. قال لك خويا انا كنشد 3000 درهم ما عندي كي ما نقدرش نزيد من هادي. قلت له خويا ما عندي ما نديكش، انا ولاش عندي مسؤوليه، يولي عندي ولاد من هنا لقدام، بغا نشري طوموبيل، بغا نشري دار، صافي وسديش معاهم. ناضي، عرفتي داكشي اللي قلت لك هو اللي سرسبتي بالتفاصيل. كنت كنحاول نتصنت ولكن داكشي ما مسموعش مزيان. وراه كنتي عارفه راه النهار كله انت كتحفظي فيا وبغيتيني ننسى. انا هادشي كامل كنديرو حيت كنبغي لك الخير، ماشي تبقى غير كتخسر عليهم. وصافي لالا، من اليوم ما يكون خاطرك، داكشي اللي قلتيه ولا يبقى يدار. انا راه باغا ندير منك راجل، تكون منك الكينه ودير دارك ودير كاع داكشي اللي كتحلم بيه. اما لو بقيتي تابعهم هما والله لا درتي شي حاجة في حياتك. وراه جيتي تشوفي راه logique، راه 2000 درهم بزاف، وخويا نبيل كيعطيها 1000 درهم. انا ما يمكنش جاتش. ما جاتش. وديما شحال من مرة في الشهور هو ما كيكونش عنده، انا اللي كنعطي من جيبي عاوتاني ديك 1000 درهم انت ديالو دابا كنزيدها انا. دخلت لك هاد القضية ديال 3000 درهم من راسك، انه هو كيشدها وصابر هاد المدة كلها في الخدمة. لا هذا غير كيكذب، او ما تكون غير هذيك مرته هي اللي كتقول لي، يقول لي مرة كنشد غير 3000 درهم. الساعة انا كثار من هذوك القوالب انا نقريهم ليها. لا عارفك حتى انت في هاد الشيء كطيري فيه، هادشي ديال تا شيطانيات ما يغلبك فيه حتى شي واحد. ها تبعني انا، راه قال لك الرابح من المراة والخاسر من المراة، انا راه بغاك غير تكون منك الكاينه وصافي. لا كوني هاني، دابا عجبتك عجبك الحالة حليمة؟ عجبني الحال. وشتي على هاد الخبر الزوينة اليوم غندير لك اللحم بالبرقوق، حيت عارفاه هو الاكلة المفضلة عندك. ويلي ويلي الزرده زعما هادي. صافي. يلا لا لا انا نمشي للقهوة، الا وجدتي عيطي ليا صافي. صافي كون هاني. يلا انا نمشي. خاصو غير يبقى غادي على كلامي وغادي يربح ان شاء الله. ما عرفت خالتي مالو هادشي كامل اللي عاودت لك ولا ديروا لي نبيل ولا فاقصني يا بنيتي. تي نبيل راه ما عتاش مبرزطو، نبيل راه وليت انا كندوي معاه كنلقاه فاقر ويخمم. انا باين ليا نبيل ولدي على هذيك الخدمة اللي داخل ليها ما حاملها ما قابلها، وقال لي عليا الضغط، راه داكشي وقيلا هو اللي ندير لي هذيك الحالة. انا خالتي ما بان ليا ضغط، عا كيخرج من الخدمة كيمشي هو وخو القهوة ويبقاو على الضحك وينساو روسهم، ماتش تابع ماتش، ويجي للدار يبدا يخرج في عينيه. وليت عنهضر معاه ولا يشعل معايا وقال لي راه صافي راه غادي نصيفطك لداركم. ايوا حنا دوزنا اللامه ودوزنا كلشي والوقت غادا كتجري وعائلتك كلها صافي حيدنا علينا كلشي. والله خالتي ما خلاني نمشي، كل نهار نقول لي انا غنمشي، يقول لي اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، وانت خالتي انا وليت في هاد الشهوره والظهوره. شوفي سمعيني، عاد سيسي معاه وسيري معاه بالخاطر، وراه غادا تمشي غتمشي لداركم. كاينة شي هو راه حاجة. ولدي انا ولا بحال هكاكيا، راه تا انا مو كنهضر معاه راه ولا بحال معقد، تهضري معاه ما عندوش خاطر. داك نبيل اللي كان يجمع بقاش كيجمع، وبالخصوصي كملات ليه دابا مني هضر مع خوه وقال لي راه حنا خصنا نتعاونوا على المصروف، وراك شتي الدري كان يعطينا واحد التقرقيبه ديال الفلوس في الشهر، ها هو بغى يقطعها علينا، قال لك لالا باغي يعطينا غير 20000 ريال. واش 20000 ريال اش غنديروا بها حنايا؟ راه داك السي تا هو تصيبو زاد عليه وطلع عليه الدم. خالتي انا ما كنشوفش فلوسه وما كيعطيني والو، وانا اصلا كندير معايا غير يعطيني باش نمشي لدارنا، واني منك ليها خالتي راه زعما راه ما كنحرشو ما كنقول ليه لا عطية ولا ما تعطيهمش، انا تا انا باغا نعرف خلصتو فين كتمشي، او ولا يمشي للقهوة كره خالتي كيصرف على شي حد ولا كيبقى يفزع فلوسو على صحابو، هذا راه يدير هاد نبيل. لا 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 شوفي ويتقلب نبيل علينا حنا. ما يديرش هذاك الشيء، بالعكس وين عزيزين عليه مسكين ما كيتخلصش حتى شي ال salaire كبير، مازال الدري الاخر هي الدري الصغير قلت له خالتي هي. الله يجيبك على خير، بقات تتي عاقلة على هذاك الخلاص ديال عام نوضو ترقدو، حتى خدامين الفلوس كيشدوا فلوس صحيحه، مال ولدك مخيصيص عادوا الفلوس قليله كره كيشدوا واحد 160000. اويلي استغفر الله، هاد الكذوب بنيتي هادشي ما كاينش. بازا خالتي تتي كتجي منه. واش غادي نقول لك بنيتي؟ خليني نوض نمشي نقضي شنو غادي تقدر، راني غادي سيري خارجه خالتي. نقضي واحد الغرض ونرجع. سيري خالتي غنجبد معاك المواضيع ديال ولادك وقلبي لي الهضرة وديري لي بحال هكا، وين تيجي وغنتفاهم معاه. خالتي خليك معصبة. بنيتي عصبوني على رجالكم، هما اللي فقصوني وغدوني وفكروني، نكذب عليك انا دوك الدراري طلعوا لي هنا. وصافي ما تعصبيش انت، ما كايناش الحاجة اللي تخسر لك خاطر. لا ما كايناش، كان ما يخسر الخاطر مني ولاو جوج مقارنين هنايا، واحد متكي على الاخر. علاش ما يطلعش لك الدم؟ انا راه خاصني نمشي لل pharmacien وخاصني لي الفلوس. على باش غندير مول ال pharmacien كل شهر كنت كندي ليه قريقيبه ديال الفلوس باش يحيد عليا داكشي القديم ديال الدواء. ما تعصبيش، دابا ندوي مع حمزة وراه يعطيك فلوس. كاين ما يعطيك باش يعصب تاخدي وكاين ما الدواء. يغدد وكاين ما يفقص. وصافي دابا قولي لي اش بغيتي ندير لك الغدا؟ ديري لي، ما ديري لي تي غدا، غدا راه كاينه اسيه هي اللي مولفه كدير الغدا، وانا راه ديت على طيابه، ملي كيفوت طيابه كنتلف على الدرجة حتى الشهية ما كتبقاش محلولة ليا لما كليتش المرقه اللي كدير ليا هي والطاجين اللي كدير ليا والشهيوات. صافي اللي بغيتي خالتي. من غيرها ما كاين كذاب، من غيرها ما ناكل ماكله. صافي صافي. سيري قابلي تي بغيتي تقابلي، وخليها تقابل ليا الطياب اللي عليه العمدة اللي كدور عليه الميدان ندورو عليه وناكلوه. واخا صافي اللي بغيتي، بلي كيعجبك طيابه انا بلا ما نعذب راسي. راه انت عارفه بنيتي ما انا ناقصه الملحة ناقصه السكر، هي بعدا كيما كان الحال راه عارفه لي عباري وعارفه لي قياسي، وكنت كدير لي ديك الشلاضه ديال الريجيم. هي ملي غدير بنيتي الروينه ديال داكشي اللي غتخدم لينا به ديال الماكلة، انت راه غتحط قربوس ديال الماعن، دوزي يا بنيتي تاتي معاك واش تقاي لي تشقى ومسحي الحيوط، وراه كل واحد كيقضي حاجة. واخا صافي خالتي قال لك كل واحد لايق بحاجته. اللي بغيتي. واخا ايوا صافي انا غادا نمشي. تتي وليتي في صف اسيه، كيعجبني غير طيابها. اسيه هي اللي شاده ليا الريجيم، بحال انا ما نعرفش نشد لك الريجيم غنقتلك. كاينش معامل في الدار. بغيت نعرف هذيك اللحية اللي كتمشط فين غادي عاوتاني، عقول لي فين غادي. خارج القهوة مع صحابي مالك؟ بغيت نعرف شنو اللي قلبك عليا، كنا انا وياك كيسمن على الحسن، دابا تقلبتي ل 180 درجه، ما بقيتي تريح في الدار كي الناس، ما بقيتي تجمع معايا، ودارنا شحال وانا كنقول لك باغا نمشي عند امي، فين هما الفلوس اللي جالس نطمعني بهم وفي الاخر ما شفت والو، الجلابه راه باقا واحله عند الخيار. صافي راه واحد الدري صاحبي سلفتو واحد الفلوس كان كيتسالى ليا وعطيتها ليه، وعاود قال لي عاوتاني سلفني سلفتو، هذاك واش الفلوس انت مريض؟ عطيهم لك عطيتهم ليه. ياك حنيني، خلي مرتك اللي هي محتاجه لبزاف الحوايج والاهم عندك، وتابع ليا الصحاب تسلف فيهم على اساس حنا راه الفلوس عندنا كيتشتوا ما باقي ما نديرو بهم. انت مالات داركم ما يصبروش، يصبروا علينا واحد شوية تا نجمعوا شوية الفلوس ونديروا باش ونصيفطوك عندهم، مالنا دارنا. الشريف كنقول لك امي مريضه راه فقستيني، راه ما لقيت على من نشكي، واش انا مني دايرة خلاوه خماس وغطى الراس بعد كيقولوا امك لا أنا من بزاف نهار هادشي قالت عليا عييت، باغا نمشي مريضة. لدارنا، انا باغا نمشي لدارنا. امك باقا توحشت مقصح أمي. شحال من شهر وحنا كندويو معاها وهي كتقول لك مريضه مريضه باقا مقصح. ياك ودابا انا شوف خالتي اش كندير عليها، وانا اللي هازه الدار من الكبيرة للصغيره وما كنقولش اح وما كنتشكاش، وانا امي اللي محتاجاني في هذه اللحظة انت قلبتي عليا وجهك. واخوك يوقف معاها ما كيتشي راك مجوجه باش باغا تبقاي مقابله. وغنمشي نشوفها وخاصني ما نديك وخاصني ما ندي عطيني الفلوس وسير خرج لي جلابيتي راه ما بقى عندي ما نلبس، واش انا دايرة كطاحونه في الدار كلشي انا مني وما كنتشكاش وانت ما باغاش تصرف عليا. اي صافي نمشي نشرب كاس ديال الماء. وانت اجي باغا ما ساليتش معاك هضرتي هذيك مسخوط الوالدين، وانت اجي لهنا. حليمة راه لي اختي كي كاس ديال الماء. وانتوما ما كتساليوش من الصداع انت وهاد اسيه، الله يهداها عليك وصافي. ها دويت معاك شحال هادي وما بغيتيش تسمع كلامي. والله الا دابا عاد عرفت كلامك على حق، داكشي كامل اللي كنتي كتقولي ليا كاين، وليت انا وياه مشادين. خصوصا تعال عطيني باش نمشي عند امي. خصوصا هاد فارق السن اللي بيناتكم، هي كبر منك راه عمرك ما غتقاد ما معاها. كبرش مني بزاف، راه بيناتنا عامين وشي شهور قلال. ولكن كون مشيتي تزوجتي كيف ما كنقول لك، ما هي مرة ما هي زوج، كون راك دابا عايش بخير مع المرة الثانية. عاود خليها على الله وصافي، راه كتبقى فيا وما بغيتش نفرقها. بغيتي تفرقها وانت سير دير داكشي اللي كنقول لك، راه كاع ما تعقل عليك. ما شتاش وليت غير كتنقر عليك، خارج بالنقير داخل بالنقير. شو انا خوك مفاهمه انا وياه بخير. دابا الصراحة ما المشكلة كيخسرش ليا خاطري وانت انا هكاك. الوالدة كتبقى تقول لي راه كتشقى وكطيب ليا وكدير داكشي اللي صابر عليه. ترى راه كتبين لكم داكشي، راه من نهار انا اللي تزوجت بخو وليت انا كندير كلشي، هي تا كتشوف امك جاية داخله غاده باش كتبدا دير راسها زعما راه كتحرك في الكوكوط ولا في الطاجين ولا في القوالب وحاقراني، وكتقول لي انا اي حاجة كنديرها هي اللي كتعجب خالتي، كتقول لي انت راه ما كتحملكش خالتي، كتبقى تعمر عليا. حق لا قولي لي برك تقاولب ليا مرتك في امي. صعيبة مرتك. وانا دابا جيت دخلت الكوزينة لقيتك انت اللي مخشيه فيها، هي دابا عاطيه ليا الدوران تماك من البيت للصالون والصالون للبيت. يا ربي تجيب اللي يقول الحق وما يعطينا والو. ها انت دابا ربي صيفطك ليا باش تشوف الحقيقة على عويناتك. انا هادشي راه بدا يطلع عليا ديالها في راسي، شحال قد نبقى صابر عليها بحال ما هكا. وزيدها ما باغاش تشقى وما باغاش طيب وتعاون معاكم. شتي من هاد الناحية نتايا نساعي عليك هاد المشاكل، انا ندوي لك مع حمزة ويمشي معاك باش يخطب لك. يلا انا سهلت عليك. وصافي هضري معاه. تحس براسك واجد صافي. انا حمزة راه غندوي معاه، ينضيك يمشي معاك، هو يمشي معاك ويكون خير. راه قال لك واحد المثل تبين لها حتى تجيبها لها وتشوف لها ما تشعفها لها. قال لك ضرب المراة بالمراة ولا ببره ولا بمسمار العنقره باش يلا تقاد. غتجوج وتفكرني لا ما تقاد ديك الساعة. نوض اعتق خوك ووقف في جنبه، راه انت اللي عنده الصراحة. باز لي مع ديك المراة. انا هاد الايام اللي جيت سكنت معاه وليت كنصب عليه وكنمسي، وليت باغا نتفرقع، بقى غير هو مسكين اللي شحال هو مجوج بها. وراه احسن عوان، وكان نحاول نقنعو حليمة الا بغا، الا ما بغاش شوف. ما عندي ما ندير ليه. من ناحية الاقناع انا صافي راه دخلت لي ديك القضية ديال انه يمشي يتزوج بواحدة اخرى، حيت كل مرة كنبقى نلوح ليه هاد ال mot de passe. وقبل ما دويت معاه في الكوزينة حسيت بيه صافي اقتنع. دابا غا انت خاصك تكون معاه على القرص وتمشي تخطب معاه. انا في نظري تمشي تخطب غير ديك بنت خالته. صافي كوني هانيه لالا، انا غادي نمشي ندوي معاه. سيرو عند داك ولد خالتك اللحية اللي كتجمو عندنا، حيت هو راه في المثابة ديال باها، باها الله يرحمه هو الراجل ديال الدار، غطلبوها منه. علاش اللي ما يبغيش يتزوج اختو؟ ولكن ما كنظنش عاود يبغي، لانه هو عارف نبي مزوج ما يبغيش يعطيه اختو. غادي يبغي، علاش لا؟ خصوصا هو عارف نبيل معقول وخدام وغيتهلا ليه في اختو، وهي مالا كرهت فيه. كان شي وحده باغا تهرب من الزواج. ايوا عندك الحق في هادي. انا علاش بغيت ندير هاد القضية ديال بنت خالته؟ باش نوض الفتنة تكون غا قريبه، باش هكا تزيد القضية تكبر وتشابك. مالا واش انت دابا تبغي مرتك تبقى تحكر؟ لا ها؟ حاشا. واش انا ملي جيت واسيا كتبقى تقول لي غسلي الماعن، وماماك براسها تبقى تقول لي الطياب ديال اسيا هو اللي كنبغي، الحاجة انا كتعجبني غير ديال اسيا، كتمشي هي وياها للحمام وانا يخلوني في الدار دايرة بحال شي خدامه نبقى نغسل لهم في الماعن ونجفف. واش ترضى عليا؟ انا من نهار جيت وديك اسيا كتجبد ليا في المشاكل. واش بغيتي نوليو انا وياك مفارقين؟ لا حاشا. ولكن شوفي هاد المسمار هذا انا غادي نطرقو كيف ما طرقت داك النهار المسمار ديال على وديت ال salaire اللي كنعطيه للدار. دابا غادي نمشي مع نبيل وماشي غير دابا، راه اي حاجة نقولها لك ديرها. وانت عارفاني حاجة شوف بلا ما تعصب دابا صافي. وانت عارفاني حاجة كتقوليها لي كنمشي كنطبقها بالحرف، ما كنزيد ما كنقص عليها. وهكا كنبغيك. المهم شوفي انا نمشي ندوي مع خويا نبيل، نمشي عند خويا شوف ما عادل. تدويش معاه هنايا، ما تدويش مع نبيل هنا. شوف ديروا شي قهوة وقول ليه وجد شنو غادي يلبس وهضر معاه في التفاصيل، وديك الساعة اختاروا النهار اللي مزيان وسيروا. صافي لالا كوني هانيه. ونوض دابا يلا تبدل حوايجك وتمشي للقهوة. يلا ها هو مشى باش ماما. هذيك خيتي ما تسمعكمش، ما تعرفش شنو داير بيناتكم. صافي كوني هانيه، المسمار هذا خليه خلي ليا هذيك أنا. نبرد فيها الاعصاب ديالي. هاك. يلا سير سير يا بيبي في الدار مزيان تبارك الله. هي تفضل عليا، مالي هي شكون بغات تكون؟ بما انني انا جاني الملل خصني ندير شوية الرواج في الدار. خالتي خالتي. نعم. اجي اجي بغيتك، اجي اجي بغيتك. ماشي يا بنيتي، صح، ما كاين باس، خالتي. ما كاين. شتي هذاك القلب الكبير والابيض اللي عندك هو اللي غادي يخرج عليك. ما عندك الزهر مع البشر. انا كنشوفك كيفاش انتي كتعاملي وهي كيفاش كتعامل. شكون هي؟ اسيا. اسيا مال اسيا؟ ها مالها يا مسكينه خالتي، مالها؟ شتي انا البارح شدتني واحد الشحفه، ما حلمت بواحد الحلمة خايبة. صافي نايضه باغا نشرب صح سلام، حتى كنسمعها كدوي في التليفون مع امها كتقول لها انا ما تبقايش تسوليني على عكوزتي، سوليني على راسي وعلى راجلي. قالت لها انا راه محرة فيا العيشة ودايراني بحال شي خدامه وتراسه. قالت لها انا راه ما كرهتش انا من غدا راجلي ياخذ لي شي دار ويخرجني ما نبقاش نشوف كمارتها. قالت لها انا كرهتها. هاي هاي هادشي كله خرج من لالك اسيا. اي يا خالتي، وانا اللي بقى فيا الحال وانك انت تحلبي عليها في الحليب وهي تحلب عليك في القطران، وانتي الشباب مفضلة كاع الحرام. تا علينا حنا كاملين، تا على ولادك. صراحة بنيتي فضلاها، لا بغى ربي انا سيدي ربي فوق مني وانا نكذب. نشوفك مهضرة فيها. بنيتي انا اش كنقول؟ كنقول هي الكبيرة وهي مولات الراي ومدايره لها كلشي في يدها، وراك شي تنبغي ندير الحاجة تنشاورها عاد هكاك الحرامية من فعل قول لي ضل كله الليل كله يشد فيا النميمة. لا لا يوريك عاوتاني اش قالت. اش قالت؟ قالت انا راه شحال من حاجة كيضيعني راجلي فيها وكيعطي لمو، حيت هي اللي كتبقى تحرشو عليا. وملي قالت لها ما واش ما بغاش تجي، قالت لها راه العدوزه اللي كتحرش. راجلها. وبنت الحرام هذه ها؟ واش غادي ندير لها دركايا؟ قولي لي اش نقول لها؟ نقول لها سمعتك ولا نقول لها اش خاصني نعرف باش غنخرج؟ شوفي خالتي، من هاد الناحية ما تضربي حسبه، وهي من الاحسن بلا ما تواجهها. هاكا قولي كيما قلتي، بلا ما نفيق الهبيل ضرب الحجر بلا انا مسطيه. الا جيت نقول لها هكا عاد ما غادا تخيب وتشد الضرب ديال المعقول. شي دابا من حد هي باقا ساكنة معاك في الدار، حري فيها العيشة باش تعرف الفرق ما بين ان المعاملة ديالك كيفاش كانت ملي انت مع بنت الناس وهي معاك بنت الحرام، تتي وريها داكشي ديال بنات إيوا واش الحرام. غادي نقول لك بنيتي، ياك باغا تفرجي وباغا تفوجي وباغا تضحكي، دابا ندير لك بنيتي كوميديا في هاد الدار، كوني هانيه. انا راه غير حيت بقيتي فيا. نعم. كنشوف نيتك زوينة. الصراحة بنيتي، كنشوفك ديري واخا لها. كندور فيك قلبك بيض، الدريه كنقول ظريفة. ياك شحال مرة كتقولي انت بلا ما ديريش هذيك الحاجة، لا كنقول لك هي الله ما يرضي عليك كنتعاش. بنيتي، ملي جبتي لي هاد الخبيرة كنت ما حاسه ما ضارنا بها، وانايا با كنحلب على الحليب تحلب عليا قطران. مزيانه بنيتي ملي قلتي لي، الله يعمر سيدي ربي يسهل عليك. امين. دابا قولي يا خالتي، ما بغيتي الحليب باللويزه باش شوية؟ شوفي. انت راه تعصبتي. سمعي دابا راني تعصبت، دابا انا غادا نمشي. شوفي اي حاجة بغات ديريها ليا الحرامية واللي غديريها انت. شوفي من الاحسن انا بان لي تهز لك الصالون، بان لي راه بدا شوية كي كوني هانيه، غنعطيها فاش تخدم، غنعطيها فاش تلها. هكاك خالتي، هكاك بغيك. ايوا يا بكي اسيه في الدار غتبداي تعيقي عليا. شوف هاد العياق. اسيه. نعم خالتي. شي حاجة قولي لي. صافي راه ساليت، راه جمعت الحوايج، قلت نخلي الكوزينة نقية ملي نجيو نعمرو شي براد ديال اتاي ونديرو شي طاح ديال المسمن. انا لا لا ما غادا الحمام، ما باغا نمشي الحمام. هنا حمام باغي نمشيو ليه، هنا الحمام ما نمشيو ليه الا ما ساليتي هذاك الصالون وزيتي وفركتي وقمنا بكل شي وحكينا اللي تضحك، عاد نشوفوا الحمام. الله يا خالتي الله، الصالون عاد خملنا ما كاملش حتى شهر، ياك في اللي فات العرس خملنا كل شيء، وزيد ما كي كتعاملي معايا هكا، والحمام انت اللي قلتي لي غنمشيو في العشية ما وجمعت باغا نمشي الحمام، باقي عظامي ما باغي ليا الحمام دروك. كتسمعي انا الحمام ديالي هي اللي شديتي داك الصالون سستيه وفركتي هاد الكوزينة وعرفتي راسك اش معاك في الوقت، عاد نعرفوا حنا الحمام. ويلا خالتي ما كي كتهضري معايا بحال هكا، زعما عمرك تعاملتي معايا ناقص، مالكي واش شي حاجة قلقاتك؟ مالي ما عجباتكش؟ انا عندي مالك وراني زات من هاد البلاد كاع ما نبقى تبرزط في دماغي. ولكن خالتي اش درت لك؟ واش قلت لك شي كلمة ديال العيب قلقتك؟ عايرتك ولا سمعتيني؟ انا خالتي ما قلت لك حتى كلمة العيب. كون عايرتيني في وجهي كون لاباس عليا. اش قلتي خالتي؟ قلت لك الصالون خاصو يتهز. وني خالتي بزاف عليا، انا يلاه الصالون عاد مخمل، وحتى دابا انا بغيت نخملو حيت انت قلتي لي وما غاديش نطيح كلمتك، الله راه بزاف عليا راه ثقيل. قولي للحليمه تعاوني، راه كلشي كنديرو علاش في الدار. حليمة؟ مال حليمة تتعاونك؟ حليمة لا عندها شي شغل اخر تا هو غديرو بوحدها، كل وحده غدير شغلها بوحدها. تي الصالون غادي يغلبك دغيا كاع يزي البونجات وزي السدادر وزي كلشي، الماكلة السريط والمريط حتى حاجة ما تشيط كطيحي فيها، والصالون تداري ما تقدي تزيهو. شوفي خالتي الا عينك في شي حاجة جي عندي direct، ما تبقايش خالتي ديري لي السبه بالصالون، انا راه حافظك وشارباك ما انت عمرك تعاملتي معايا هاد المعاملة الناقصة، وزايدون هذاك الصالون انا ما غنخملوش وقلت لك ثقيل عليا. وانت انت ما تهزيش دابا، ما غاديش نبقاو نزيد معاك في الهضرة. سمعي انا دابا غنمشي عليا باليمين وما نجي، ولقى الصالون تهز ولقى الصالون تساس وتجفف وكل شيء، كل حاجة على حقها وطريقه. الا نهارك ما غطلعش فيه الشمس معايا، انا قلت لك في الساعة ديال دابا صافي طلعات ديك الشربونه الراس، ديك خديجة اللي كنتي تعرفي الدريويشه اللي كتسلطى دابا معدي فين السلطة معدي فين تقيل ليا، صافي القلب عمر عمر عمر. ايوا مالها حنا المرة دارت ليا الحالة كامل، وانا خالتي مصرفه فيك غير الخير واللي بغيتيها كنديرها. لا لا هادي بها شي حاجة انا حافظاها وعارفه، عمرها تعاملت معايا المعاملة الناقصة، ودابا خالتي ديري فيا الحالة وضحكي فيا البراني ياك. واخا سري انا اللي دايرة كحمار الطاحونه وجالسه صابره معاك، ما باغيش نخليك بوحدك. مشكلة صاحبي دابا انت انا تزوج وجايبني باغي تخطب ليا ومحال واش غيقبل. وانت علاش ما يقبلش اصاحبي؟ راك راجل اصاحبي، راه شتا عطاك 4 نبيل اصاحبي. سمحوا لي الدراري تعطلت عليكم. ماما اللي الدار قضيتي غارة. ما كاينش مشكل اخويا. مرحبا بكم. ترحب بك نهار الجنة. كبير هذا، جيتو نورتونا. الله يخليك ليا. يا ودي. الله يحفظك ولد خالتي، لا يخطيك انت راك منور. واش تحب خاطر؟ ما عرفتش كاين شي حاجة نخدموها معاكم؟ كاين اخويا عبدو. المهم جيت اخويا طالب الراغبين اختك في خويا نبيل. اش كتقول؟ ياك نبيل مزوج. ولا باغي تزيدوا المرة الثانية؟ وفين كاين المشكل؟ راه الشرع عطا ربعه، يقدر يزيد الثانية والثالثة والرابعة. دابا اخويا عبدو، على ما قال حمزة ومراته تفاهموا، قال لك مراتي ما كتسوقش للدار وما كتشقاش وهامله راسها وهامله لي، وقال لي اقترحوا عليا زعما، قالوا لي الا بغيت تتزوج جي شوف بنت خالتي، واللهم قريبه لينا وعائلتنا ودمنا وكتعرفنا. قال لي جي بلاتي. خطبها. غزكيو معايا الدراري باش نعرف، ياك انت مزوج بحالي ما ياك؟ مزوج بها. ياك انت اللي مزوج بحالي؟ اي انا. انا اللي عارف خويا، وحليمه هي القبيحة، هي اللي ما كتحملهاش الوالدة، كتمشي عندكم اخويا الدار. اسمح لي تقول زعما مراتك ولا انا راه كنقول لك شي، انا راه عارف امي خضر. عاد خويا عبدو. الوالدة ملي كتمشي عندكم تجي تبقى تشكر ليا في مرات نبيل، الله يعمرها دار، تشقى، طيب، تصبن. خويا مراتك كيعاودوا عليها جعواقه فيها المشاكل، والوالدة ما بقاش باغا تمشي لداركم على قبل مراتك انت. ما قالت الشوافه، انا راه كان عيا ما نهضر، ولكن ملي مراتك كدا داويه معايا كنحضر راسي وكنسكت وكنبغي نخبي على مراتي، ولكن انت سمعتي كلشي بودنك اخويا حمزة، اذا مراتك انت اللي فيها المشكل. لا خويا نبيل، ما كاينش هادشي، انا مرتي ما فيهاش مشاكل صح. ولا تسمح لي نسولكم. خالتك بلاتي. مراتك. دابا انت شكون اللي قال لكم سيروا تزوجوا، سير جيب نبيل المراة وزوجوا المراة الثانية؟ مراته هي اللي حرشته، مراته هي اللي عمرته، مراته هي اللي قالت لي سير تزوج، مراتي عمرها قالت لك سير تزوج. لا ما قالتهاش ليا. ايوا واش بغيتي؟ هو السي حمزة واقيلا كبالي راك غالط. اخويا عبدو، هاد الهضرة اللي قلت شوية دورتها في راسي ولقيتها هي اللي كاينه. ونوض هاد الهضرة ملي دورتيها في راسك، ونوض سير قلب على راسك وسير على ديك خيتي، الا بغات تجمع راسها هي هذيك، ما بغاتش تجمع راسها انا نزوجك بختي يا سيدي، ما عجباتكش بختي انا ندبر لك على مرا. لا لا لا، اللهم قال لك صدقه صدقه في مقربين اولى، اللهم ياخذ بنت خالته، من الاحسن ليه يمشي يقلب على شي وحده اخرى تكون صقعه اكثر من مراته. اش بان لك؟ جري. oui اللهم بنت خالتي كنعرفوها ودرويشه وبنت الناس، ولا شي وحده برانيه تكون كثار من حليمة. شوف. نوض جري بين لي. انا راه ما كنبغيش ندوي، هذيك المراة عندك راك تبالي وقيلا غتكون موكلاك شي حاجة ولا شي لعيبة، الكلام هو اللي كاين، الراي ديالها هو اللي كاين، الحاجة اللي كتقولها هي اللي كتكون. شتي على هادشي اللي جابك دابا باغي يزوجك، والله سيدي راه ديك اللي والله سيدي هادشي كاين. ها شوف وانا متاكد منه. وصاح معاها وقول لها راني باغي نتزوج، وفرض الشخصية ديالك. يلا non، مالي انا كنت غادي نتزوج كنت غنفرض شخصيتي على مراتي. هي دابا والله شي دابا مشيت نتفرقع عليها إيه، خويا. يلا non، يلا نمشيو. سير سير. يلا الله يعاون السلام. ما تشربوش هاتاي. ما دوم يدوز. جايبو قال لك باغي يزوج، راه انت اللي خاصك مرا بعدا، هذيك العيشوريه اللي عندك هذيك مرا، ويلي ويلي. انا متاكدة هاد الخبر اللي غادي تسمعي اليوم غادي تصدمك، انا الصراحة غتفرحني، ولكن انت راه ما غاديش تعجبك. هو اختي ما بقى عندي ما يصدمني ولا يخلعني، بارك هادشي اللي كديري وداك الشيء الهيب ديالك انا عاقت بيه. مانيش درت لك اصلا، انت من النهار الاول اللي جات للدار وانت طاغية عليا. باز وجهك صحيح. على السلامة حمزة، اش الله درتي؟ صافي نبيل ضربك حل في البيض، ولد خالتك وافق باش يتزوجوا. انا اللي غنضرب لك حل في البيض، وانا اللي غنتزوج بنت خالتي ماشي نبيل. الحرام شنو يا الغدار، واش انا صيفطتك باش تخطب لخوك وانت كتقولي انا اللي غنتزوج بها؟ ياك الغداره، ها هادو ما في عينك. انا حساب ليا باغا تقولي لي شي حاجة، ولا كاين شي حاجة كضحكي معايا فيها تقولي لي باغا نتزوجوا الراجل وانا في دار غافلون، مالي انا كي جيتك؟ وراه انت اللي جبتيني في الاول، داكشي علاش انا حلفت نبيل يتزوج، يتزوج ببنت خالته. حليمة شي ديما مرتك هادي. لا شوف راه عارفه انا الشيطانه، راه هي داك النهار كيفاش الشيطانه؟ مالي انا شنو درت؟ داكشي خليني ندوي، هي داك النهار ريحت معايا هنا وبدات كتعمرني كتقول لي سير قول نبيل يتزوج بنت خالته، راه اسيا راه قبيحة راه ما مزياناش وهادي وهادي. وصلت بك ساعة الدرجة سبقات حتى هادشي. ساعة صدقات هي اللي شيطانه ماشي انت. وفي خبارك نزيدك واحد الكلمة، راه هي سباب امك تتقلبت عليا، هي اللي كتحرشها وكتحرش عليا حتى الراجل اللي قلباتو عليا. انا غير مرت لوسك، انا ما كنجيك والو. انا اصلا محقوره في الدار، او انا ما كندير حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما كتعجبكم في الدار، كلشي اسيا، اسيا هي اللي كتعرف طيب، اسيا هي اللي كتعرف تعجن، اسيا هي اللي كتعرف. وكوني انت ثقيلة وديري بلاصتك كما درت انا، ولا انت حاجة انت اصلا نسيتي خاصك اول مرة الدراسة. يلاه جيت وقلت لك شنو نطيب، قلتي لي لا خالتي كتبغي غير طيابي وانت ما طيبيش غير غسلي الماعن. ما هنيتك من الطياب، شكون بحالي انا اللي بغيتي الطياب انا خليته لك، ولكن باش ديري ليا بحال هذا الشيء بغيت تجوز عليا الغدار. ها النهار الاول شنو تزوج قلت لك؟ عليا. النهار الاول اللي جينا خويا هاد مرتك راه خطيرة ورد منها البال، الله يرحم لك الوالدين، وانتي ربي اللي غينتقم منك على هاد الفعيله. ما انا وصافي سمحي لي دابا، سمحي لي انا راه الشيطان اللي لعب لي غتمشي بدماغي. عند العدوزه وغتمشي عند راجلي وغتشرحي لهم هادشي كامل اللي درتيه. شرحي لهم انت، ما عندي ما نشرح لهم انايا، اش غنشرح لهم؟ دابا تبقاي مقصحه راسك بحال هكا. يلا عرفتي شنو ديري؟ تجمعي حوايجك وتمشي لداركم. ولا انت ما تفهمنيش غلط، انا راجل الملل وكنت باغا نضحك حتى لقيت راسي انت اللي باغا تزوج عليا دابا. شوفي داكشي اش بقاي ديما في هاد المشاكل وديما كتجبدي في الصداعات، انا بنت الناس بقى عندي ما ندير بك. ها انت شوف، انا والله ما نبقى ندير المشاكل، والله تنتقاد صافي، وغادي نشد التقاره وغندخل سوق راسي. باقي عمرك ما غادي تسمع مني شي كلمة قد هكا. غا ما تزوجش، غا ما تزوجش. واش دابا انا في الاول صيفطتك تخطب النبي، انت دابا وليتي باغا تزوج عليا؟ واش انا تقلب عليا داكشي كامل؟ المهم انا قلت لك يا حليمة، يا غتجمعي راسك يا غنتزوج، والله ما نجمع يعقل راسي، عليك. نجمع راسي صافي ونتقاد معاك. دابا ما بقيتيش غتزوج عليا لا ياك؟ ما بقيتش نتزوج، كاين داكشي علاش والله حتى غنمشي وغنخليك. ها انت عمر داود ما يعاود. انا هاد الفم هذا غادي نسادو، كيقول لك الفم المزموم ما دخلو دبانه.